مسجد أبو بكر الصديق رضي الله عنه في مسجد هاي. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. نرجع تاني. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمة. بسم الله لا قوة إلا بالله العلي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي. إن شاء الله لا قوة إلا بالله. مصلى ما شاء الله. لا حول ولا قوة. إن شاء الله. مسجد أبو بكر رضي الله عنه صلى ما شاء الله. يا سلام. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله.